تبي تعرف من اللي يحبك صح؟ اللي لما يغار عليك دموعه تنزل بدون شعور، اللي يقلب الدنيا واللي ما فيها اللي شافك عطيته احد وجه، اللي يتم يطالعك هالوقت كله وانت ساحب عليه، يدري انك ساحب عليه بس يسكت ما يبي يفقدك، اللي يغلط عليك ويرد يعتذر يقول لك اسف ما كان قصدي، وانت عبالك انه ضعيف شخصية. لا مو ضعيف شخصية، بس اعتذر لانه خايف يفقدك، خايف يخسرك. اللي لو تكون متضايق ومعصب يقول لك طلع كل حرتك فيني انا فدالك. اللي لو تتركه كذا فترة ترجع تلقاه مثل اول يحبك ويهتم فيك، وانت بينك وبين نفسك تقول هذا ما عنده كرامة. لا، السالفة مو سالفة كرامة، السالفة ان الشخص عشق جنون، عشق لأبعد حد، اللي يعور قلبه ويبكي عليك لو تضايقت، يقول لك انا امك انا ابوك، هذا اللي يحبك، اللي يقول لك انت سعادتي انت انفاسي انت امي انت ابوي، انا اكتفيت فيك. اللي يحبك من قلب، اللي همه بس يبقى قربك.